السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الجزء الرابع من سلسلة نوشن. لحد دلوقتي اتكلمنا عن السلاش كوماندز، عن التيبلز، وعن الفورمولاز. النهاردة هنتكلم عن أقوى ميزة في نوشن على الإطلاق، الريليشن والرول أب. دي الميزة اللي بتحول نوشن من مجرد جداول لنظام إدارة متكامل. عاوز تربط مشاريعك بمهامك، عملائك بفواتيرك، او افكارك بمحتواك، ريليشن والرول ابس هي الحل. يلا بينا نفهمها من الصفر. تخيل معايا عندك داتا بيزد للمشاريع وداتا بيزد تانية للمهام. السؤال هنا، ازاي كل مهمة تعرف هي تابعة لاي مشروع؟ الاجابة هتكون من خلال الريليشن. الريليشن في نوشن هي العلاقة ما بين الداتا بيز، يعني تقدر تربط كل مهمة بمشروع معين، تربط كل عميل بمشاريعه، تربط كل فكرة بالمحتوى اللي طالع منها، تربط كل كتاب بالنوتات اللي كتبتها عنه. الجميل في الموضوع لما تربط داتا بيزد بداتا بيزد تانية، نوشن بيعمل تو واي ريليشن. يعني لو اخترت مشروع في مهمة، المشروع هيعرف ان المهمة دي تابعة ليه، ولو اخترت مهمة في المشروع، المهمة هتعرف انها تابعة للمشروع ده بالظبط زي علاقات قواعد البيانات الحقيقية، لكن اسهل بكتير. خلينا نشوف الانواع بتاعتها. في 3 انواع من الريليشن. اول نوع 1 to many، واحد لمتعدد، يعني مشروع واحد بس ليه اكتر من مهمة، تقدر تستخدمها في ربط مشاريع بمهام، عملاء بطلبات، كورسات بالدروس. ده النوع الاكثر استخداما. النوع الثاني ميني تو ميني، متعدد لمتعدد. مثال، مهمة واحدة تنتمي لأكثر من مشروع، والمشروع الواحد فيه أكثر من مهمة مشتركة. انت ممكن تستخدمها في مهام مشتركة بين المشاريع، أو أشخاص بالسكيلز، كل شخص عنده مهارات وكل مهارة عندها مجموعة من الأشخاص بيمتلكوا هذه المهارة. منتج واحد فيه أكثر من فئة، وفي فئة معينة فيها منتجات كتير. تالت نوع 1 to 1، واحد لواحد، زي موظف واحد ليه ملف شخصي واحد، نادرة الاستخدام، وغالبا بيكون اسهل انك تحطهم في داتا بيزد واحده. نوشن مش بيفرق بين الانواع دي لما تنشئ الريليشن، هو بيسيبك تختار الاعدادات. تعالوا نعمل مثال عملي مع بعض. عندنا داتا بيزد للمشاريع وداتا بيزد للتاسكس، وعاوزين نربطهم. اول حاجه هنعملها، هنعمل الداتا بيزد نفسها وهنسميها البروجكت. هيكون التايتل فيها هنسميه النيم، وهنعمل خانه برايورتي جديده سيلكت، هتبقى عباره عن ستيت، هيبقى جواها بلاننج، ان بروجريس، وكومبليتد. بعدين هنعمل خانه جديده برايورتي جديده، وهتبقى للتاريخ ديت، هتبقى ستارت ديت، تاريخ البدايه. تاني حاجه عاوزين نعمل داتا بيزد تانيه وهنسميها التاسكس، وهيكون التايتل بتاعها تاسك نيم، بعدين معانا سيلكت، هتبقى عباره عن الستيت، تو دو، ان بروجريس، او دون. بعدين معانا التاريخ الديت، ديو ديت. تاني خطوه معانا بعد ما جهزنا الداتا بيز، هدخل على الداتا بيز بتاعت التاسكس وهضغط على علامه الزائد لاضافه برايورتي جديده، وهختار ريليشن. هختار الداتا بيز بتاعت البروجكت، بعدين هسمي البرايورتي بروجكت. في نافذه الاعدادات هلاقي شو اون بروجكت، وهختار اسم البرايورتي في البروجكت، هسميها مثلا تاسكس. يبقى هي دلوقتي هتظهر عندي جوه الداتا بيز بتاعت التاسكس باسم بروجكت، وجوه داتا البروجكت هتظهر معايا باسم التاسكس. تاني حاجه limited to one page، لو انا عاوز المهمه تنتمي لمشروع واحد بس، يعني one to many. لو مش محدد، المهمه ممكن تنتمي لاكثر من مشروع، تبقى من النوع اللي هو many to many. بعدين هضغط على create relation. الخطوه الثالثه اللي هي الاستخدام، تاسكس داتا بيز، اضغط على اي مهمه في البرايورتي بتاعت البروجكت، اختار المشروع. وفي الداتا بيز بتاع البروجكت داتا بيز، لو فتحت اي مشروع هنلاقي ان البرايورتي تاسكس ظهرت تلقائيا، وفيها كل المهام اللي اخترت المشروع ده فيها. وبكده معانا تو واي ريليشن. ملحوظه، ممكن تعمل الريليشن من اي داتا بيز، النتيجه واحده، يعني اي كان نوع الداتا بيز بتاعتك، واذا كانت موجوده معاك في الصفحه اللي انت شغال فيها دي او في صفحه تانية، تقدر تعمل فيها الريليشن وتربطهم ببعض. طب ايه هي الرول اب؟ دلوقتي احنا عندنا ريليشن، لكن في مشكله في البروجكت داتا بيز. انا عاوز اعرف كام مهمه في المشروع ده، او عاوز اعرف كام مهمه مكتمله، او ايه اخر موعد للتسليم. الحل هيكون من خلال الرول اب. بنجيب البيانات من الداتا بيز المرتبطه واعمل حسابات عليها. ازاي بقى؟ الريليشن بتربط داتا بيز ببعض، والرول اب بتجيب معلومات من الداتا بيز المرتبطه. زي في بروجكت داتا بيز، عاوز اعرف عدد المهام، فدي رول اب. عاوز اعرف عدد المهام المكتمله، فدي رول اب. عاوز اعرف مجموع الساعات، فدي رول اب. خلينا نشوف ازاي. في الداتا بيز بتاعت البروجكت، هضغط على علامه الزائد واختار رول اب، واسمي البرايورتي توتال تاسك. في الاعدادات من الريليشن اختار التاسكس، الريليشن اللي عملناها قبل كده. معنى كده ان انا عشان اقدر اعمل رول اب او استخدم الرول اب، لازم الداتا بيز بتاعتي يكون فيها ريليشن رابطه بالداتا بيز التانية اللي انا عاوز اجيب منها المعلومات. البرايورتي، اختار اي برايورتي من التاسكس. مثلا انا عاوز اخليها تظهر تاسك نيم، عاوزها تظهر معايا اسم المهمه. بعدين ادخل على خانه الكالكوليت واختار كاونت اول. النتيجه اللي هتظهر لي ان كل مشروع هيظهر فيه عدد المهام المتبعه ليه تلقائيا. طب تمام، مثال تاني.
عدد المهام المكتملة نفس الخطوات، ولكن في الكالكوليت هختار كاونت فاليو، بعدين اضيف فلتر وهختار منه الستيت والنهاية تكون done. النتيجة كل مشروع هيظهر فيه عدد المهام المكتملة فقط. عندي للارقام اول حاجة sum ودي بتطلع لي المجموع، بعدين افريج ودي بتطلع لي المتوسط، ميديان ودي بتطلع لي الوسيط، مان ودي بتطلع لي اصغر قيمة، ماكس بتطلع لي اكبر قيمه، رينج الفرق ما بين الاكبر والاصغر. بعدين للنصوص والتواريخ عندي كاونت اول دي بتطلع لي عدد كل الايتم، بعدين كاونت فاليوز ودي بتطلع لي عدد الايتم اللي ليها قيمه مش الفاضيه، بعدين عندي كاونت ان كيو فاليوز ودي بتطلع لي عدد القيم الفرديه، بعدين عندي شو اوريجينال ودي بتعرض القيمه الاصليه اول قيمه، بعدين عندي بريسنت شيكد ودي بتطلع لي نسبه اللي محدده، بعدين عندي كاونت شيكد ودي بتطلع لي عدد اللي محدده، بعدين عندي كاونت انشيكد ودي بتطلع لي عدد اللي مش محدده. طب مثال كمان، اخر موعد تسليم عندي البرايورتي جوه خانه البروجكت، عندي الريليشن تاسك، وعندي بروبرتي بتطلع لي الديو دي، بعدين عندي كالكوليت بتطلع لي لاست دي. النتيجه كل المشروع هيظهر فيه اخر موعد من المهام التابعه ليه. الرول اب دي قوه رهيبه بتخليك تشوف البيانات بشكل ديناميكي. دلوقتي خلينا نبني نظام بروجكت مانجمنت كامل. الداتابيز هتبقى عباره عن بروجكت داتابيز تحتوي معانا على برايورتيز، خانه التايتل هتبقى عباره عن نيم، بعدين معانا الستيت وده هتبقى عباره عن سيلكت تحتوي معانا على بلاننج وارشيف واون هولد وكومبليتد، بعدين معانا ستارت ديت ودي من النوع الديت، والاند ديت كذلك من النوع دي، بعدين كلاينت ودي ريليشن هنربطها بداتا كلاينتس داتابيز، بعدين معانا تاسكس ودي ريليشن هنربطها بتاسكس داتابيز، بعدين معانا توتال سكور ودي هتبقى رول اب من التاسكس وهتبقى كاونت اول، بعدين معانا كومبليتد تاسكس تبقى رول اب من التاسكس برضو وهتبقى كاونت وير ستيت دان، بعدين معانا بروجريس ودي فورمولا حاصل اسم كومبليتد على توتال في 100، بعدين معانا نيكست ديدلاين ودي رول اب من التاسكس هتعمل لنا الايرليست ديو دي. تاني داتا بيز معانا اللي هي التاسكس داتا بيز هتبقى معانا في التايتل تاسك نيم، بعدين ستيت ودي سيلكت تحتوي على تو دو وان بروجرس ودان، بعدين معانا برايورتي ودي سيلكت عباره عن هاي ميديوم لو، بعدين معانا ديو ديت ودي تاريخ ديت، بعدين معانا اسايند تو وده هتبقى بيرسون، بعدين معانا بروجكت ودي الريليشن من الداتا بيز بتاعت بروجكت، بعدين معانا استيميتد اورز وده عباره عن نمبر، بعدين معانا كلاينت ودي رول اب من داتا بيزد بروجكت بتظهر البرايورتي بتاعت كلاينت، بعدين تالت داتا بيزد معانا اللي هي الكلاينتس داتا بيز. تايتل هيبقى عباره عن كلاينت نيم، بعدين معانا ايميل وده هيبقى ايميل، فون بروجكت دي هتبقى عباره عن ريليشن من الداتا بيزد بروجكت، بعدين معانا توتال بروجكتس وده هتبقى رول اب عباره عن كاونت اول، بعدين معانا اكتف بروجكتس وده هتبقى عباره عن رول اب من النوع كاونت وير ستيت اكتف. انواع العلاقات اللي استخدمناها في البروجكتس، ربطنا البروجكتس بالتاسكس ودي 1 تو ماني، وربطنا البروجكتس بالكلاينتس ودي ماني تو 1، وربطنا التاسكس بالكلاينتس عبر الرول اب بروجكت. الاستخدام لما تفتح اي بروجكت هتشوف كل المهام التابعه ليه وهتشوف التقدم تلقائيا وهتشوف العميل التابع له وهتشوف اخر موعد تسليم، ولما تفتح اي كلاينت هتشوف كل المشاريع التابعه ليه وهتشوف عدد المشاريع النشر، ولما تفتح اي تاسك هتشوف المشروع التابع له وهتشوف العميل تلقائيا عبر الرول اب. ده نظام حقيقي يشتغل في اي شركه او فريلانسر. خلينا نشوف امثله تانية. مثلا كونتنت كرييشن سيستم هيبقى معانا داتا بيزد الافكار المحتوى، وداتا بيزد اللي هو المحتوى المنتج، وداتا بيزد للمنصات اللي بننشر عليها المحتوى بتاعنا، والريليشنز اللي هنستخدمها هنربط الداتا بيزد بتاعت المحتوى كونتنت بالداتا بيزد بتاعت افكار المحتوى ايدياز، وهنربط معانا تاني ريليشن تانية ما بين الكونتنت والبلاتفورمز ودي هتبقى من نوع ميني تو ميني فيديو واحد على اكثر من منصه. الرول اب اللي هنستخدمه في الايدياز افكار المحتوى كام محتوى طالع من الفكره دي، وفي البلاتفورمز كام محتوى نزل على المنصه دي الشهر ده. طب مثال تاني ريدنج ونوتس سيستم. الداتا بيز هنستخدم بوكس داتا بيز ونوتس داتا بيز، والريليشن هنربط النوتس بالبوكس. الرول اب اللي استخدمناه في البوكس كام نوت كتبت من الكتاب ده وعدد الصفحات اللي قريتها sum of pages. مثال تالت هنعمل هابت تراكر مع جولز، هيبقى معانا عاوزين داتا بيزد للجولز وداتا بيزد للدايلي لوب. الريليشن اللي هنستخدمها هنربط الدايلي لوب بالجولز، والرول اب في الجولز هنعمل اللي هو كام يوم التزمت بالهدف ده ونسبة الإنجاز برسنت شيكد. رابع مثال معانا ريسيبي مانجر. داتا بيزد هنعمل ريسيبي داتا بيز وانجريدينت داتا بيز، والريليشن هنربطهم مع بعض وده هتبقى من نوع ميني تو ميني. والرول اب في ريسيبي هنعمل كام انجريدينت محتاج، في الانجريدينت الوصفة دي موجودة في كام ريسيبي،
الامكانيات والافكار حرفيا ملهاش نهايه، وباذن الله هيبقى عندنا قائمه تشغيل هنوفر فيها اكتر الافكار اللي انت هتحتاجها. ولو انت في افكار معينه في دماغك عاوزنا نعمل عنها فيديو، اكتب لي دفتر عليه او ابعت لي على الخاص. قبل ما نخلص شويه نصائح كده. اول حاجه، خطط الاستراكشر قبل ما تبدا. ارسم العلاقات على ورقه الاول، حدد ايه اللي هيرتبط بايه. تاني حاجه، استخدم اسماء واضحه للريليشن. بدل ما تستخدم related to project استخدم project. بدل ما تستخدم items استخدم task. ما تكترش من الريليشنز بدون داعي، كل ريليشن بتزود التعقيد، استخدمها بس لما تحتاجها فعلا. استخدم الرول اب للاجريجيشن، محاولش تحسب يدويا، خلي الرول اب يحسب لك. جرب فلاتر في الرول اب، ممكن تفلتر البيانات اللي بتجيبها زي ما عملنا المهام المكتمله. وفي شويه اخطاء شائعه بتتكرر كتير، ممكن تغلط في انك تعمل ريليشن من داتا بيز نفسها بدون تخطيط، ممكن يحصل لوب. خطط كويس قبل ما تعمل اي ريليشن. تاني غلط ممكن يحصل معاك انك تستخدم الرول اب بدون ريليشن، الرول اب محتاج الريليشن دايما الاول. تالت نقطة، نسيان التول واي ناتشر، لو مسحت الريليشن من جهة هتتمسح من الجهة التانية. رابع خطأ، استخدام الرول اب للبيانات اللي بتتغير بسرعة. الرول اب بيحسب في الوقت الحقيقي، لكن لو في آلاف الانترست ممكن يبطأ. خلي دايما الريليشنز بسيطة ومنطقية، والداتابيز بتاعتك كل ما قل التعقيد بتاعها وكل ما كانت اسهل في الاستخدام بالنسبة لك كل ما كان افضل. مبروك، دلوقتي انت فاهم الريليشنز والرول اب، تقدر تبني انظمة معقدة في نوشن. في الفيديو اللي جاي هنتكلم عن التمبلتس وازاي توفر وقت رهيب وتعمل محتوى متكرر بضغطة زرار. لو الفيديو عجبك ما تنساش اللايك والاشتراك. لو عندك اسئلة او عاوز تشاركنا نظام بنيته بالريليشن اكتبه في الكومنتات. شكرا، ونشوفكم في الفيديو اللي جاي.